في عالم الاستثمار عندنا نوعين من المستثمرين، المستثمر الناشط اللي بيحب السرعة والفرص السريعة، والمستثمر السلبي اللي بيفضل الاستقرار ويحتفظ بالأصول بتاعته لمدة طويلة. في الفيديو ده هشرح لك الفرق بينهم وايه المميزات والعيوب، وانت اختار بينهم على حسب اهدافك المالية. المستثمر الناشط اللي بيحب يتدخل بشكل متكرر في استثماراته، المخاطرة عنده عالية لأنه عايز يحقق أرباح سريعة، وبيعتمد على خبرته ومتابعته لأخبار سوق المال، وبيعتمد على 3 استراتيجيات. واحد، بيستخدم الرسوم البيانية والبيانات التاريخية علشان يفهم تحرك الأسعار، واثنين، يكون محدد بالظبط امتى هيشتري وامتى هيبيع، وده بناء على تحليلاته الدقيقة. اما الاستراتيجية الثالثة ممكن يشتري ويبيع الأصول في نفس اليوم، وده علشان يستفيد بفرق الأسعار. طيب ايه عيوب المستثمر الناشط؟ بيكون في مخاطرة عالية بسبب تقلبات السوق، وتكاليف العمولات بتكون كتيرة ودي بتأثر على الأرباح، ودايما بيكون في ضغط نفسي لأنه لازم ياخد قراراته بسرعة. غير التداول الكتير بيعمل أحيانا تشتت في التركيز، ووارد جدا يأثر على قراراته. طيب ايه أحسن استثمارات ليه؟ الأسهم يقدر يشتريها ويبيعها بناء على تحليلات السوق، وكمان التداول اليومي ممكن يدخل ويخرج من الصفقات بسرعة، والعقود الآجلة لأنها بتحقق أرباح كبيرة بس محتاجة خبرة. أما المستثمر السلبي فده شخص مختلف تماما، بيعتمد على إنه يشتري الأصول ويحتفظ بيها لفترات طويلة، وبيبقى عايز يدخل له فلوس من غير ما يتابع استثماراته طول الوقت، ودايما بيحب ينوع في استثماراته علشان يقلل المخاطر. عيوبه إنه ممكن يفوت فرصة ربح سريعة ممكن يحققها المستثمر النشط، ولو حصل هبوط كبير في السوق ممكن الاستثمارات تتأثر بشكل كبير. الأرباح فيه بتحتاج مدة طويلة، وده ممكن يكون محبط للبعض. أحسن استثمارات ليه هي صناديق الاستثمار والمؤشرات والعقارات والسندات وأذون الخزانة. باختصار، الاستثمار النشط ممكن يحقق أرباح كبيرة، لكنه محتاج تخطيط وفهم للسوق ووعي بالمخاطر. أما الاستثمار السلبي فهو مناسب للناس اللي بتحب الاستقرار وما بتحبش المخاطرة العالية، وبيساعد في بناء ثروة على المدى البعيد. انت بقى تحدد انت محتاج ايه. ابعت لي بقى في الكومنتس انت أنهي نوع فيهم.